2. السلام عليكم حبايب قلبي متابعين. والله راح اتخبل، فلوسي ما ادري وين. السلام عليكم حبايب قلبي متابعينا الحلوين. اليوم ساعة 10:00 بث مباشر، يعني بعد ساعتين، اقل من ساعة البث. دوس على هذا السهم، باعوا اكو سهم جوي، شوفوا هذا السهم الجوي، دوس على هذا السهم، هذا السهم الجوي، دوس على هذا السهم وعلى نسخ copy paste يتشارك البث، ماشي؟ كل واحد يشارك البث 20 مرة، او دوس على هذا السهم وبالاخير دائرة زرقاء بها 3 نقاط بيض، دوس عليها وعلى نسخ هم يتشارك البث. هذا السهم اللي جوا دوس عليه وعلى نسخ copy paste يتشارك جوا، دوس عليه وعلى نسخ copy paste يتشارك البث. كل واحد يشارك البث 20 مرة. حبايب قلبي اللي موجودين بال live، حبايب قلبي، هاي قناتي على التيك توك، اللي ما متابعني خليه يتابعني. يلا يا عيال، هاي قناتي على التيك توك، اللي ما متابعني خليه يتابعني. اريد الكل تكبس على وجهي. وين كنت؟ اشتري الدراجة، وين هاي؟ هسه شلون انا فاتح بث؟ حبايب قلبي بصبعكم على وجه الكل تكبس. متابعين محمد علاء بصبعكم على وجهي كبسوا. هاي قناتي على التيك توك، اللي ما متابعني خليه يتابعني. حبايبي اكو سهم جوا، تشوفون هذا السهم اللي جوا، دوسوا على هذا السهم وعلى نسخ copy paste تتشارك البث. اذا ادزك تروح تجيب لي اكل من حتومه. طارق بيروت اللي جاي منه علي. اوه يعني ايه شبكتي هي.